وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم وهو الذي جعل لكم
قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء فأخرجنا به نبات كل شيء ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير والزيتون والرمان مشتبها وغير إن في ذلك لآيات لقوم
واجعل